تدرون انه الشيء اللي كنا نعتقد انه راح يدمرنا بيوم من الايام هو انقذ حياتنا. كم شخص ماخذ لقاح كورونا؟ ممكن ترفعون ايديكم؟ الذكاء الاصطناعي هو اللي ساعدنا بايجاد لقاح كورونا، لان بدونه كنا نحتاج الى تقريبا 15 سنه من المحاوله بايجاد العقاقير. اني اقدم من شات جي بي تي لان عندي خبره بهالمجال اكثر من 7 سنوات، بس مو اقدم من الذكاء الاصطناعي. بس ليش؟ لان بدا باربعينيات القرن الماضي، عباره عن مجموعه من الخوارزميات لحل المشاكل، وانعقد اول مؤتمر بحثي للذكاء الاصطناعي. بعدها بدا يتطور الى ان انتقل الى عصر ثاني اللي هو عصر السبات، قل الاهتمام به وقل التمويل بسبب قله البيانات وقله القدره الحاسوبيه. بعدها بدأوا الناس، ظهر الانترنت، بدأوا الناس يضيفون أكثر بيانات تنوعت، بدأ يتعلم، يتنبأ بالطقس، يتعرف على الصور. ولهذا استخدمته كمشروع للمكفوفين، استخدمت نظارة ذكية قدرت تكتشف وتتجنب العوائق باستخدام الذكاء الاصطناعي فقط، وترشحت لبراءة الاختراع. بدأ يتطور إلى سنة 97 شركة اي بي ام انتجوا الذكاء الاصطناعي ديب بلو اللي فاز على اقوى لاعب شطرنج بالعالم كاسباروف. لعبة الشطرنج مكونة من 8 في 8 مربعات، يعني نسبة الاحتماليات اللي بيها 1 للأس 50 نسبة احتمالية كل حركة، وقدر يفوز عليه. وعندنا بال 2015 شركة ديب مايند سووا الفا جو. الفا جو هي لعبة مبنية على أساس لعبة جو، ذكاء اصطناعي بدأ يتدرب وفاز على أقوى لاعب موجود بهاي اللعبة. ولعبة جو نسبة احتمالياتها 19 في 19، يعني 10 للأس 172. زين شلون قدر هذا يسوي هذا الشيء؟ فقط ب 49 يوم عن طريق بدأ يتعلم ويا نفسه، إلى أن شهدنا فترة 2020 2023 ظهر لنا تشات جي بي تي. بدأ الهايب والمجموعة الناس تسولف عنه، اتدرب على كل البيانات النصية الموجودة على الانترنت، ويقدر يحاكي ويستجيب لأكثر من 100 لغة، إضافة إلى أنه اختبروه ب 57 مادة من ضمنها الفيزياء، الكيمياء، الطب وغيرها، وقدر يطلع نسبة 86%. كل هذا الإنجاز، لكن شات جي بي تي فشل باختبار واحد. هذا الاختبار وضع العالم شولت، اللي هو اختبار يحتاج تحليل وتركيز مو رأسا الاستجابة. يعني السؤال اللي يجينا مو نجاوبه بشكل مباشر مثلنا احنا البشر. فلو شفتوا هذا الشكل اللي قدامكم، العلى يسرى هو المدخل والعلى يمنى هو المخرج. نشوف انه المخرج هو عبارة عن تكملة المربع بمربع اصفر يضيفه. ممكن سهل تتوقعون الشكل الاخر، مو سهل، لكن اذا اجانا هيك شكل راح يكون اكثر صعوبة. فهنا قالوا احنا لازم ما نتخذ اسلوب الاجابة بشكل مباشر، ولكن لازم نحللها، نحلل السؤال، وعن طريقه نستخدم خوارزميات ونحله مثل ما يشتغل احنا البشر، مثل ما احنا نشتغل هيك شيء. عندنا نظامين من الاستجابة، النظام الاول والنظام الثاني. النظام الاول اللي يعتمد على الاجابة المباشرة، مثلا بكل مثال بسيط 2 زائد 2 يساوي 4، بس من اقول لك 19 في 137 راح تقول لي اوقف خل افكر. هذا النظام الثاني اللي اعتمدوه بالذكاء الاصطناعي. هسه كل هذا شنو يقدر يسوي الذكاء الاصطناعي؟ شنو اللي يميزه؟ اولا يقدر يوسع الذكاء مالته، اقدر انقله من مكان لمكان بكليك واحد، وهذا ما موجود عندنا البشر. ثانيا ممكن يعالج البيانات بطريقه موازيه باكثر من مكان دي يتعالجن. وثالثا ممكن يتعلم ذاتيا، اضافه الى السرعه الحسابيه. اموداي كان رئيس تنفيذي بشركه اوبن اي اي، قال راح يصير عندنا بلده من العباقره في مراكز البيانات. شنو يقصد بلده من العباقره؟ خلينا نعطي مثال بشري. احنا اذا اجتمعوا العباقره شنو ممكن يسوون؟ في مشروع مانهاتن 50 عالم بجوائز نوبل اشتغلوا لمده 5 سنوات، قدروا يسوون القنبله الذريه.
شنو تتوقعون ممكن يسوي مليون عالم بقدرة ذكاء اصطناعي يعملون 24 ساعة أسبوع كامل بلا كلل ولا ملل؟ هل هذا معناته وعي؟ قبل لا نتسرع خلينا نشوف الذكاء الاصطناعي شلون بيتعرف على الصور وعلى النصوص ونقارنه بينه، لأن هو أصلا محاكاة للذكاء البشري. هسه لو قلت لكم فد مثال، أنتم كلكم تتبعون علي على وجهي، شلون ميزتوا إنه هذا وجهي؟ لأن بيه عناصر مثل عين، خشم، حاجب، حلق وإلى آخره. لكن الخلايا العصبية شلون تتعلم؟ تتعلم بالمستوى المنخفض، تتعلم على أساس حواف وما إلى شابه. وهذا مبدأ عمل الذكاء الاصطناعي، ياخذ عن طريق صفات وعناصر ويتعلم من خلالها. فخلال بحثي اكو أداة من الأدوات بخبرة المستخدم، التطبيق قبل لا يطلع للمنتج للمستهلكين نجربه ويا المستخدمين، نشوف نظر العين وين راح يصير بالبداية ونراقبه. جربناه على هذا في كلب صغير، لقينا انه الاستنتاج يأشر على الوجه، وهذا بديهي. اي صورة لو عرضت لكم اياها اول توقعكم واتجاهكم راح يصير على الوجه. وبالنسبة للذكاء الاصطناعي ايضا دي يركز على الوجه. هل هذا معناته انه الذكاء الاصطناعي دي يعرف هذا وجهي؟ قطعا لا. واحنا من دنباوع، هل دنباوع بوعي انه هذا وجهي؟ شرط لا. ولكن خلال بحثي استنتجت انه اللي احنا الدنباوع له هو المكان البي اكثر تفاصيل بكل بساطه. فلو ضربنا مثال من واقعنا، الشخص المكفوف، هل نقص النظر عنده نقص من الوعي شيء؟ ابدا. فالنظر مو شرط انه واعي. خلينا ناخذ مثال على النص. لو قلنا اشترى محمد قلما وكتابا ليذهب الى فراغ، راح يجي ببالكم جامعه، مدرسه، مكتبه، ما راح يجي غير شيء، لان الكلمه الجايه هي تعتمد على السياق والكلام اللي قبله. مو تمام؟ وهذا مبدا عمل تشات جي بي تي واغلب نماذج التعلم اللغوي، تتنبأ الكلمه الجايه. next word prediction. نعطي مثال من الواقع. نعطي مثال، عندنا الطائر الببغاء، من يقلد الصوت او الكلام هو ما يفهم بالكلام، معنى الكلام، وعيه ما عنده بالكلام، ولكن هو قلد الصوت على اساس الفعل. فهسه شنو نستنتج من هاي المعلومتين؟ انه الذكاء الاصطناعي اذا كان دي يتعرف على صوره وان كان دي يولد نص، فهو غير واعي بهذا النص، انما معلومات اكتسبها من خلال التعلم. هذا الكائن اللي تشوفوه على اليسرى اريد بس تركزون عليه وتشوفوا بينه وبين دماغنا البشري. هذا عباره يسموه الوحل الهلامي، هو نوع من انواع العفن، استخدموه باليابان، خلوه بالخريطه اليابان وخلوا العفن في مناطق المدن، لقوه يتخذ اسرع واسهل مسار، وهو كائن وحيد الخليه، يعني بدون دماغ. واحنا كائن ب100 مليار خليه عصبيه، ايضا نحل المشاكل باسرع طريقه، والذكاء الاصطناعي ايضا يحل المشاكل. فممكن نستنتج من هذا انه الوعي ابعد من الماده، لان كائن بخليه وحيده، لا دماغ لا خلايا عصبيه، قدر يحل مشكله، واحنا ممكن نحل مشكله. فاذا الوعي ابعد من الماده. بما انه احنا قدرنا نسوي ذكاء اصطناعي، هل ممكن نسوي وعي اصطناعي؟ شكرا جزيلا.